يعني بغيرتكم، امانه برقبتكم، صعدوا الفيديو وشاركوا. يعني هسه مثلا اسناني قامت توجعني او صارت فيها فد حشوه او صارت بطني بها شيء، رحت له بالاسنان، ايش قد قال لي؟ قال لي 25 كل جلسه. من غير هذا مثلا ابو الباطنية قال لي 25 بس الكشفيه، من غير الادوية يطلع 95,000، وانا اشتغل عماله 15,000 او 20,000 يحسب لي، او حتى اشتغل بمكان مثلا تنظيف هذا. انا منين اجيب؟ الفقير منين يجيب؟ بس فهموني. يعني لك الله يا الفقير، والله العظيم يعني الظروف كلش تعبانة للفقير، يعني ما حد يحس بيهم. فامانه وذمه برقبتكم، صعدوا الفيديو وشاركوه، وصلوا رئيس الوزراء وين ما كان خلي يوصل للناس الخير يشغلون وين، حتى لو حاش السامع بالزباله عادي 100,000 تساعد بيه شغلي، يعني اقدر انا اعالج نفسي، اقدر كل شيء. يعني الله شاهد مريض وما اقدر اعالج روحي، الله شاهد على كلامي، الشكوى لله والظروف تعبانة. يعني شاركوه بلكي يوصل للناس الخير اللي براسهم حظ. يعني تعبت جزعت كلش، واللي عنده حظ وبخت يشاركه ويوصله للناس الخيرة. يعني حتى لو بالبلديه اشتغل عادي، بس المهم يساعد فوق الشغل اشتغله. يعني لا اقدر اروح للطبيب، لا اقدر، يعني سبحان الله الفقير لك الله، يعني ما ادري.